اهلا وسهلا بكم، معاكم الشيف بشير من مطبخ منتجع ريتاج سلوى. راح يكون عندنا اليوم شوربة دجاج بلسان عصفور. في عندنا البصل والثوم والدجاج والزنجبيل، الشطة الحمراء وال céleri والجزر، كلهم انا اخذتهم مع بعض مع الملح والكزبرة والكركم. وفي عندنا الحمص الجاهز عندنا والطماطم اللي هي fraîche ضربناها في الخلاط، كله هي يتمزج مع بعض، هتتقلى كويس على النار، وبعدين هنضيف لها المية، وفي الاخر شيء هنزودها شوربة لسان عصفور مع شوية بقدونس على الوش وشوية نعناع للزينة. كده شوربة اليوم تكون خالصة. الشوربة صارت معانا جاهزة، بالهنا والشفا.